لكم هاد الصباح نضت طاحت لي فكرة ندير لكم crêpes. Les crêpes كيجيوني واعرين بزاف les crêpes. بالنسبة لهاد les crêpes انا ما كنديرش فيهم السكر، باش الا بغيتي تعمريهم بشي حاجة مالحة كتعمريهم بشي حاجة مالحه، بغيتي ديريهم بشي حاجة حلوة كتزينيهم بشي حاجة حلوه. يعني هاد المقادير مضبوطة وكيجيو رائعين جدا. انا بالنسبة ليا ما كانش عندي نهائيا مع هاد les crêpes، ولكن باش جربتو بهاد الطريقة بال banane والشكلاط. الحقيقة البنات غادي تذوقوه وغادي تردوا عليا الخبار. المهم ندوزو للمقادير البنات. عندي كنحتاج جوج بيضات، نص لتر د الحليب، شوية الملحة و12 معلقه د ال force. هادشي اللي عندي في هذا. وبالنسبة للتزيين كنحتاج الشكلاط وال banane. ندوزو على بركة الله. غادي نبدا بالحليب، غادي نكبو. انا ما كنسمو لا vanille لا والو، واش الا بغيتي تستعمليه بشي حاجة مالحة كتستعمليه، بغيتي شي حاجة حلوة كتستعمليه. بالنسبة لي انا فاش كنبغي نزين البنات بالحلو، بيني وبينكم بلا ما يكونوا les crêpes حلوين والشكلاط حلو وشي حاجة confiture حلو، يعني ماشي بالضرورة. كندير هاد جوج بيضات، نشوفوهم بلي يكونوا خاسرين. بسم الله. بزاف من اليقين. يلا غادي نكمل ان شاء الله ونبين لكم الشكل النهائي. البنات، هذا الشكل النهائي ديال les crêpes ديالي. هانتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم، كيجيو رائعين في المنظر ومذاق اروع. البنات، صدقوني جربوا، ما ترددوش، وما تنساوش ديروا لي abonner وديروا لي j'aime. البنات، المقادير اللي عطيتكم، ما عمركم ديروا سنيده في les crêpes، واخا غادي ديروهم حلوين، ديروهم غير بمليحه وكيجيو رائعين. اصلا كندخلوا اما ال confiture اما شكلاط اما déjà كتدخلوا الحلاوه، علاش كديروا فيهم السكر؟ انا المهم les crêpes ديالي، المقادير اللي عطيتكم رائعين جدا، وديروا غير مليحه. ويمكن لك انا هاد les crêpes، هاد المقادير اللي درت كيحطوا لي 10 ديال les crêpes. ممكن كديري ان شاء الله مرة اخرى نحطهم لكم نفس المقادير ديال les crêpes mais عامرين بشي حاجة مالحه. انا ما كنديرش هادو المالحين وهادو الحلوين، نفس المقادير وكندير les crêpes، وفي التزيين كنزين بالمالح وكنزين بالحلو. وبصحتكم وراحتكم الغزالات، جربوا وردوا عليا الخبار، غادي يعجبكم بزاف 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 لليقين. وما تنساوش j'aime و abonner، وكنحماق عليكم البنات، وصباحكم مبروك، bye bye.